ما عادش خادم معاك، فديت منك. شنو؟ عندنا فيديو باش نسجلوه، هيا يهديك. سمعتني قلت لك لا. يا اخي شعملت لك؟ شعملت لي؟ ما عملت لي شيء. ملي بديت تعمل في الفيديوهات وانا نمثل معاك. وشنو نمثل؟ نمثل كل شيء خايب. تي لا. فسرليش. كل حاجة تنتقدها انت انا هو اللي نمثلها. تعطيني نمثل دور شنو اللي لازم نتخلصوا منه. انت ديما تمثل دور اللي فاهم الدنيا وشنو لازم فيها. تعطيني نمثل دور كل شيء تشوفه انت خايب. من الفيديو الفاشلة انا مثلت دور اللي ما يحملش تفدليكك. على اساس هو ماسط. في فيديو انواع العباد اللي تقعد بحذاك في الدفوارات. انا نمثل دور نوع كل تلميذ انت تنتقده. في فيديو ما وراء الفيسبوك. انا نمثل كل دور خايب. بالطبيعة في فيديو ما لقيتش فكرة للفيديو. انا نمثل دور اللي ما لقاش فكرة وانت تمثل دور صاحب الافكار ال original. فهمناك، انت الباهي المعلم المثالي. مش صحيح، ما تقوليش مش صحيح. نفس العبد رانا. كنا نفس العبد. نعرفك. تقريبا كل شيء داير بيك ما يعجبكش وتحاول توصل شعورك بأي طريقة. واخترت تلصق اللي تكره الكل فيه. على اساس انت كل شيء ايجابي وانا كل شيء سلبي. خلقت روحك تصويرة انسان مثالي والباقي كل هو انا. انت ماشي في بالك باش تفرقنا احنا زوز باش تبعد على روحك ال qualités الخايبين الكل. اما لا، انت عملت غلطة. سامحني ما حبيتش. لا، نحب نشكرك انا. على شنو؟ انا اول ما ظهرت كنت entité تتحرك حسب السكريبت اللي تكتبه انت. لكن باللي ركبت عليا وليت حاجة أخرى. وليت عكسك. انا كل شيء هو مش انت. تعرف شو معناها؟ اسمعني، شوف راهو كان تحب نتفاهموا. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم، معكم ميراك. من اليوم باش يكون عندي فيديوهاتي انا نعملهم، مش كان كريم. بما اني عكسك ما نعملش كيفك. انا ما ننتقدش indirectement، انا direct طول نتكلم، ما نستعرفش بالافكار ال original. انا عكسك. باش نسرق concept من chaîne اخرى. باش نعملوا برشا جو مع بعضنا يا كريم.